السلام عليكم وعيدكم مبارك سعيد. أنا اليوم جيت نهضر لكم على ريما حسن الفلسطينية المعادية للمغرب، اللي ملي كتدخل المغرب كتمشي لشي حومات ما كيوريوش المغرب الحقيقي. هاد الفلسطينية هادي كانت معروضة في قناة ميدي ان تي في. نعم، ايه كبروا لها الشان وبغاو يجيبوها الميدي ان تي في، وناضوا les internautes، السوشيال ميديا كاملين، كلشي كيكتب يا اكس يا انستغرام يا تيك توك، يا ناضوا كلهم المغاربة الحرار ومنعوا هذا اللقاء الصحفي. دابا انا بغيت نعرف انا هذا الصحفي هذا شكون هو اللي عرضها؟ ها هو دابا هذا صحفي جزائري خدام في قناة مغربية وبلادو معادية لبلادي، وكيعرض ناس معادية لبلادي. دابا واش نطرطق زعما؟ اشنو الممكن يدير الواحد؟ هادي راه مهزله هادي. دابا بحال هاد النموذج هذا ديال هاد الصحفي هذا المفروض ما يبقاش ميدي ان، ما عنده ما يدير هنا، او لا الا بغى يبقى هنا يحترم البلاد اللي هو فيها، بحال ما حنايا كنحترموا البلدان اللي حنايا فيهم، هو حتى هو خصو يحترم الناس والبلاد اللي هو فيها.